وسهلا فيك في الدرس الخامس من سلسلة تعلم سكتشب. بما أنه صار عندنا أساسيات البرنامج، صار الوقت اللي نتعلم فيه كيف ممكن نشتغل في سكتشب بطريقة سليمة صحيحة ومرتبة. معناه أقدر أغير في أي وقت بدون ما أضيع وقت وجهد، يعني أشتغل non-destructive way. فكذا لازم صار نتعلم التالي: الجروبس والكومبوننت، الفرق بينهم، كيف نسويهم أو نلغيهم، وطرق التحكم في their visibility. وبنتعرف على الانتيتي انفو والتاجز والاوتلاينر. خلونا نبدأ. ميكي جروب في سكتشب يعتبر من أهم الأوامر في البرنامج، لأنه يعطيك الفرصة أنك تعدل، تحرك أو تلغي أي عنصر بدون ما تأثر على باقي الموديل في المشروع. فمثلا لو جيت رسمت فوق هذا الباب شيدنج ديفايس، سوينا زوم، استخدمت الآر للريكتانجل ورسمت من هنا إلين هنا. بعدها نستخدم البوش والبول بي على الكيبورد ونسحبه على برا. الحين لو قررت أغير مكانه، مثلا سويت عليه سيلكت، لو حبيت أغير مكانه باستخدام الموف تول إما على الكيبورد، كل الموديل بيتحرك معي لأنه كله لاصق في بعضه أو متماسك مع بعض. فالطريقة الصح إنه نسوي كنترول زد، نرجع نحدد على كل هذا الفيسز أو الوول. الصح إني أحدد على كل الوولز باستخدام السلكشن تول، نضغط على السبيس بار علشان تكون معانا. نحدد من اليسار لليمين، أو إنه أضغط على الموديل 3 ضغطات ورا بعض علشان يحدد لي كل الفيسز والإدجز والبوينتس أو الفيرتكس المتصلة. وبعدها نضغط على الماوس رايت كليك وميك جروب، أو إنه نضغط الشورت كات حرف الجي على الكيبورد. لو لاحظنا طريقة التحديد اختلفت، صار عندي كأنه عنصر أو أوبجكت واحد. فلو جيت على أي أمر، مثلا لو جيت سويت أبغى أسوي بوش، ما رح يسمح لي أسوي بوش حتى لو ضغطت 100 مرة على أي فيس. أو لو جيت أسوي offset F على الكيبورد وحاولت أسوي، ما راح يسمح لي أشتغل من برا الجروب، فكأنه protected من برا. فالحين لو رجعنا رسمنا الشيدنج ديفايس اللي رسمناه في البداية فوق الباب، مثلا من هنا لهنا، وسوينا له push. الحين لو جيت حددته وحركته بأداة الموف، راح يسمح لي أحركه فريلي بدون ما يكون في أي مشاكل. لو حبيت أغير داخل الجروب، كل اللي علي أسويه علشان أدخل داخل الجروب إني أضغط دبل كليك، وبكذا بيفتح لي الجروب. وبنلاحظ إنه في صار زي داش جري لاين حوالين الجروب. فلو جيت استخدم أداة مثلا الأوفست، وجيت سويت أوفست من هنا اللي هنا، وبعدها استخدمت مثلا أداة البوش، راح أقدر استخدم كل الأدوات داخل الجروب، بس طول ما أني برا الجروب ما راح أقدر استخدم أي من الأدوات. لو حبيت أطلع من الجروب، مجرد أني أضغط على السكيب كي، أو أني أضغط برا الجروب بأي مكان. لو حبيت أخلي الجروب موجود في نفس المكان لكن ما أبغاه يتحرك من مكانه ولا أبغى أعدل عليه، أقدر أسوي له لوك. كيف أسوي له لوك؟ مجرد أني أحدد على الجروب، نضغط في الماوس رايت كليك ونضغط على لوك. بنلاحظ مباشرة أنه تغير لي من بلو باوندري الريد باوندري عشان يقول لي أنه هذا الجروب متسواله لوك. لو أبغى أشيل اللوك، طبعا بنفس الطريقة، مجرد أني أضغط على الماوس رايت كليك وأسوي له unlock. لو ما أبغى هذا الجروب يصير جروب anymore، يعني أبغاه يكون مفتوح أو أبغاه يكون زي ما كان بالضبط في البداية، فكل اللي علي أسويه إنه أختار الجروب ونضغط ماوس كليك ونسوي explode، وبكذا رجع لي زي ما كان في البداية قبل لا أسوي له جروب. ومن المهم إنه نعرف إنه نقدر نسوي جروبس داخل بعض. فمثلا لو رجعنا هذا جروب، سوينا له make group، وبعدها سوينا له كوبي مثلا علشان يكون كذا طابق، نختار الموف تول اما على الكيبورد، نضغط على الكنترول، فمثلا صار عندي هذا طابق، مثلا موف، سوينا له طابق ثاني، ونقدر نخليهم هذول الثلاثة كلهم في جروب. اسوي لهم سيلكت
وأسوي ميك جروب. فكذا صار عندي جروب كبير أول، بعدها صار عندي كل واحد جروب منفصل داخل هذا الجروب. طبعا من المهم جدا في الورك فلو انه نشتغل باستخدام الجروبس عشان ما تتداخل الجيومتري مع بعض ونقدر نسوي edit بأي وقت. بالنسبة للكومبوننت وظيفتها تشبه بشكل كبير للجروبس، انها تحمل مودلز انها ما تتداخل او تتشابك مع بعض، ولكنها تتفوق على الجروبز بميزة جدا قوية، انه لو عندك كذا نسخة من نفس الكومبوننت وأحدث تغيير على واحدة منها بيتم هذا التغيير على كل الباقي. علشان نسوي كومبوننت مجرد انه نضغط 3 مرات بحيث انه يحدد لي اياها كلها، او انه نستخدم أداة السلكشن من اليسار لليمين او من اليمين لليسار، ونختار نضغط على الماوس رايت كليك ونقول له ميك كومبوننت، او نستخدم الشورت كت حرف الجي على الكيبورد. طبعا هنا لا تتلخبط في الاختصارات، لأنه حرف الجي هو اختصار create component، والجروب حرف الجي. نقدر نغيرها بعدين، بس for now خليها على الديفولت. المهم بهذه القائمة نسميها، بنتكلم على هذه القائمة بدرس قادم، بس المهم هنا من الديفينيشن نغير الاسم بعدها نسوي له copy بأن نستخدم أداة الموف، إما على الكيبورد علشان أبغى كذا نسخة نضغط على الكنترول فبان لي البلس ساين مع الموف تول، فنضغط من وين ما أبدأ، بعدها نتحرك باستقامة النقطة الثانية، نضغط علامة الضرب أو حرف أو رقم 8 على الكيبورد وأختار عدد النسخ علشان أسوي array مثلا 4 وأضغط على Enter. طبعا كل واحدة منهم تعتبر كومبوننت منفصلة، ونقدر نشوف انه حواليهم بلو باوندري منفصل، لكن لو احدث تغيير على اي واحدة منهم بيتم التغيير على كل الباقي. فمثلا لو جيت هنا وضغطت دبل كليك وحبيت الغي هذا الشباك، نستخدم اداة البوش، راح نلاحظ انها اصلا حتى في الفيو بورت انها بتتغير كلها مع بعض. فلو غيرتها لو سكرته بكذا راح يكون تغير فيها كلها. لو تبغى كلها تتغير ما عدا واحد منهم، مجرد انك تحدد عليه وتضغط في الماوس رايت كليك وتقول له ميك يونيك، راح يستمر بكونه كومبوننت لكن ما راح يتأثر بأي شيء نسويه في باقي الكومبوننتس. مثلا لو جينا هنا ورسمنا شيء على هذه الواجهة سوينا له بوش، راح يكون موجود عليهم كلهم باستثناء اللي سوينا له ميك يونيك. طب كيف نعرف الفرق بين الجروب والكومبوننت؟ مثلا لو جينا اخترنا له الام، سوينا له كوبي وسوينا له اكسبلود وخليناه جروب، فهذا عندي جروب وهذا عندي كومبوننت كلها حواليها بلو باوندري. كيف اعرف اي جروب واي كومبوننت؟ كل اللي عليك انك لو ضغطت على الماوس رايت كليك بيقول لك هنا edit component، لكن لو ضغطت على الجروب بيقول لك edit جروب. وفي طريقة ثانية نعرف منها من الديفولت تري، لو دخلت على الانتيتي انفو اخترت على هذا بيكون مكتوب لك هنا component، لكن لو اخترت على الثاني بيكون مكتوب لك جروب. احيانا يكون من المهم علشان نشتغل بسهولة ووضوح انه نستخدم الايسوليشن مود عشان نقدر نشوف الموديل اللي نشتغل عليه بوضوح اكثر، خصوصا لو كانت المودلز عندي متداخلة او عندي مودلز كثيرة في الفيو بورت، واحيانا يكون الملف ثقيل والحركة صعبة، فتقدر تشتغل بالايسوليشن مود. كل اللي علينا نسويه مثلا نحدد عليه، نسوي كومبوننت وبعدها ناخذ منه كذا نسخة، موف تول بالكنترول وانتر. فالحين كل واحدة منهم كومبوننت منفصلة. لو بشتغل على واحدة منهم وابغى الباقي يختفي، كل اللي عليه اسويه من قائمة فيو كومبوننت اديت نقول له هايد سيميلر كومبوننت. فالحين لو حبيت اشتغل على هذه والباقي يختفي، مجرد اني اضغط دبل كليك واغير فيها او اشتغل عليها، لو طلعت بالسكيب راح ترجع كلها. ولكن لو حبيت انه كل اللي في الفيو بورد يختفي ويبقى بس الكومبوننت اللي اشتغل عليه، نروح للفيو
ومن component edit نقول له hide rest of the model. فالحين لو ضغطنا دبل كليك نلاحظ حتى الهيومن فيجر هنا راح. لو كان عندي أي شيء حواليني في الفيو بورت راح يختفي تماما، مجرد إني أطلع من الكومبوننت راح ترجع كلها في الفيو بورت. الشيء الوحيد النيجاتيف في الايسوليشن مود انه احيانا لو تبغى تشوف ريفرنس معين ما تقدر. طبعا بكل سهولة تقدر تلغيها بانك تروح من قائمة فيو كومبوننت من هنا، اما تفعلها بانك تحط عليها تشيك او انك تشيلها. فالحين لو ضغطنا كلها موجودة. بما انه بهذا الدرس بنتكلم عن الاورجنايزيشن في سكتش اب، فصار الوقت اللي نتعرف فيه على قائمة التاجز والانتيتي انفو. لو ما كانت موجودة عندك هنا التاجز والانتيتي انفو، كل اللي عليك تسويه تروح لقائمة ويندوز من الديفولت تري وتفعلهم. هنا الانتيتي انفو وهنا التاجز. ايش وظيفتهم؟ لو جيت ومسكت اي شيء موجود عندي في الفيو بورت، مثلا مسكت هذه التشيرز، فبيعطيني هنا معلومات، اولا انها جروبس، ثانيا انه التاج لها تشير. فلو رحت وسكرتها من هنا فانا بتحكم في الفيزيبيليتي. لو مثلا برضه ضغطنا على هذه فبيقول لي انها موجودة في تاج البلانتس، فلو رحت وسكرتها اقدر اني اسكرها او اشغلها مجرد اني اضغط على الاي ايكونز. ونفس الشيء مثلا لو جينا هذه ولقيناها بالتاجز لها هو البوكس، فلو جيت سكرتها او شغلتها تقريبا نفس فكرة اللايرز لو بتشتغل فوتوشوب او اوتوكاد. وراح نلاحظ وجود بنسل ايكون، معناته انه هذه هي الاكتف تاج، يعني لو رسمت اي شيء بيكون على هذه التاج. فمثلا لو رحت واخترت الريكتانجل ورسمت هنا بوكس وبعدين سويت له بوش، لو جيت وضغطت عليه راح يقول لي انه موجود في لاير الانتاج. لو سويت له كومبوننت او جروب وبعدين رحت وحددت عليه بمكان ثاني غيرته، مثلا حطيته مع البلانتس وجيت سكرت الفيزيبيليتي بيتسكر معاها. لو رجعناه راح ارجعه للانتاج. فالصح دائما انه يكون علامة البنسل على الانتاج، وبعد ما ترسم تقدر تروح من الانتيتي انفو وتغير. مثلا هذا البوكس موجود في الانتاج نقدر نغيره لأي لاير عندنا، او نقدر نضيف لاير ونسميها مثلا بوكس ونرجع نروح للانتيتي انفو نحدد عليه وبعدين نغيره من انتاج لاير البوكس، وبعدها اقدر اتحكم فيه. لو نبغى نحذف اي تاج مجرد ان نختار على التاج اللي نبغى نحذفه، بعدها نستخدم الماينس ايكون هنا نقول له ديليت تاج. بعدها راح يطلع لي يسألني انه يقول لي هذا التاج not empty، فكيف تبغاه يتصرف؟ اما انه ينقل الكومبوننت او على الديفولت تاج او على الكيرنت تاج اللي هي الاكتف اللي عليها البنسل، او انه يحذف لي التاج والكومبوننت. فلو جيت خليته على الاوبشن الاول انه ينقل لي اياه على الديفولت تاج وسويت اوكي، راح نلاحظ انه التاج انحذف لكن البوكس ما زال موجود. ولو رحنا للانتيتي انفو راح نلاحظ انه راح رجعها للانتاج. الانتيتي انفو تعطيني معلومات، مو بس هذا جروب او كومبوننت، لكن تعطيني مثلا الفوليوم، تعطيني الديفينيشن. لو ضغطنا عليه مثلا دبل كليك ودخلنا على الفيسز بيعطيني الاريا لكل فيس منفصل. والتاجز قريبة من فكرة اللايرز، ومهمتها الأساسية إنها تتحكم في الفيزيبيليتي لأي سين. وآخر جزء بنتكلم عليه في هذا الدرس الأوتلاينر. لو ما كان عندك موجود في الديفولت تري هنا الأوتلاينر، تروح للويندوز وبعدها تروح الديفولت تري وتختار الأوتلاينر نفس ما اخترنا التاجز والانتيتي انفو. فلو جينا ضغطنا أي شيء موجود على الفيو بورت راح يحدد لي مكانه في الأوتلاينر. لو ضغطت دبل كليك على الفيو بورت راح يفتح لي الأوتلاينر، ولو ضغطت على الأوتلاينر دبل كليك راح يفتح لي في الفيو بورت. نقدر نغير أي اسم مجرد إنه نضغط على التكست ضغطة وبعدين نضغط ضغطة ثانية، لكن لو ضغطنا دبل كليك راح يفتح لي إياها ونقدر نغير الاسم من هنا، أو إنه نقدر نحدد عليها وبعدها نروح رايت كليك ونقول له رينيم. ونقدر نضيف أو نحذف من هنا، يعني لو حددنا عليها وطلعتها برا نقدر أحدد عليها وأطلعها برا
الجروب نسحبها برا أو نسحب داخله، وأقدر أحدد أي شيء موجود عندي من هنا من الأوتلاينر. فلو حددت على هذه كلها وهي البوكس اللي موجودة هنا، ونختار الرايت كليك ونقول له ميك جروب وأسميها مثلا من هنا، وبكذا نلاحظ انه بيكون معطيني هايراركي للجروبس والكومبوننت اللي موجودة عندي في الموديل، واقدر اتحكم في الفيزابيليتي لها. فمثلا لو اخترت هذه التشيرز ورحت سكرتها راح تتسكر عندي هنا، او مثلا هذه البلانت ورحت ضغطت عليها راح تكون مسكرة عندي في الفيو بورت، او هنا او التشيرز. يعني اقدر اتحكم في الفيزابيليتي وترتب لي الملف. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الدرس. To sum up، تعرفنا في هذا الدرس على الجروب والكومبوننت، كيف نسويهم ونتحكم فيهم، وتعلمنا كيف ممكن نشتغل بطريقة مرتبة بالاستعانة بالانتيتي انفو والتاجز والاوتلاينر، ونتحكم في الفيزابيليتي. لو ما تفرجت الدروس السابقة أنصحك تتفرجها في نفس هذا البلاي ليست. وفي الدرس القادم بنتعرف على كل ما يخص الماتيريالز في سكتشب. أترككم أنا هنا، في أمان الله.